مرحبا، يعطيكم العافية وسلام للجميع. عندنا تحدي لكل الناس اللي عندهم ثلج، يسووا خارطة بلدهم وفلسطين. احنا حبيبتنا، انا لا انساكي فلسطين، صح؟ انا وادم سوينا اليوم شغلة حنورجيكم اياها. هاي خارطة فلسطين، هاي القدس عاصمتنا. شايف ادم؟ روح شوف واحد، وقف هذا، وقف ورجيهم قديش طولها. يا عيني تقريبا طول ادم. موطني موطني يا شباب. هذا تحدي حلو اللي حابب يسويه يعملنا mention. قديش اخذت منا وقت ادم؟ ساعة واحدة صح؟ طلع هذا المنظر. Wanna strip me from my culture, I don't understand. This is my nation till I die, and you could tell all them lies. While my fist to the sky, yeah, they only see you, but they don't feel. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.